صاحب نصر أكتوبر ومن أهم 10 عسكريين في التاريخ. السادات قال عنه: لم تنجب الأمة العربية مثله، لا في معلوماته العسكرية ولا في شجاعته خلال الحرب. عبد الناصر كان دفعته في الكلية، ومع ذلك رفضه من الجيش، وسعد الشاذلي افترى عليه وشنع بيه في مذكراته. مات بعد حرب أكتوبر بسنة ونص، وملحقش يتهنى بانتصاره التاريخي. قصة أسطورة حرب أكتوبر وصاحب النصر الوحيد في تاريخ مصر، المشير أحمد إسماعيل علي. في نوفمبر سنة 1966 نرمين بنت اللواء أحمد إسماعيل أصرت تدعو الرئيس جمال عبد الناصر لحضور فرحها، فكتبت له دعوة شخصية وسابت له تحديد يوم الفرح في الوقت اللي هيكون مش مشغول فيه. والدعوة وصلت وشافها جمال عبد الناصر، وبعد كام يوم لما قابل أحمد إسماعيل في المطار وهم بيستقبلوا واحد من الضيوف الكبار، قال له: يا أحمد، قول لنرمين إني هحضر الفرح طبعا، ولو ما كنتش عزمتني كنت هزعل منك. وحدد عبد الناصر فعلا ميعاد الفرح قبلها ب24 ساعة، وكان يوم 4. لكن في نفس اليوم الرئيس الجزائري هواري بومدين كان بيزور مصر وهيقول خطاب في مجلس الأمة، وساعتها اللواء أحمد إسماعيل قال أكيد الرئيس خلاص مش هيجي، لكنه بيفاجأ بعد ما الخطاب خلص بالرئيس وكل الرجالة داخلين عليهم الفرح وبيحتفلوا معاهم. وفي اللحظة دي طار اللواء أحمد إسماعيل من الفرحة، لكن للأسف ما كانش يعرف إن اللحظة دي هتكون سبب في فتح عش الدبابير عليه. شلة عبد الحكيم عامر في الجيش وعلى رأسها شمس بدران حسوا بالخطر من الموقف ده، ومن العلاقة الوطيدة بين الرئيس واللواء أحمد إسماعيل رئيس هيئة تدريب القوات البرية، اللي تخليه يعاملوا بالشكل ده واللي ممكن تشكل تهديد عليهم في أي وقت. فقرر شمس بدران إبعاد أحمد إسماعيل عن الجيش، وعرض عليه مناصب مدنية زي رئيس التلفزيون ومؤسسة تعمير الصحاري، واللي كانت مناصب فيها سلطة ومرتبات تصل لملايين بأرقام النهاردة. لكن أحمد إسماعيل رفض وقاوم كل الإغراءات والمضايقات اللي بدأت تحصل له جوه القوات المسلحة، لحد ما جت النكسة وغيرت كل القادة، وتولى بعد استشهاد عبد المنعم رياض رئاسة أركان القوات المسلحة. لكن وبدون أسباب بتحصل مفاجأة بتنزل عليك الصاعقة: قرار من رئيس الجمهورية بعد شهور من تولي المنصب بإعفائه من رئاسة الأركان دون إبداء أي أسباب حقيقية، والسبب المعلن هجوم الزعفرانة. وهنا اتدمر أحمد إسماعيل نفسيا وقعد في بيته، وطلب منه هيكل إنه يكتب مقالات في جريدة الأهرام باعتباره خبير عسكري كبير، ووافق أحمد إسماعيل طبعا، وبدأ يكتب مقال يشرح فيه الفرق بين الجند المصري والجند الإسرائيلي، وحط خطة هجومية كاملة ورسم سيناريوهات لاسترداد جزء من الضفة الشرقية للقناة. ثم بدأ يكتب عن نفسية الجند الإسرائيلي، وبعد ما خلص مقاله حس إنه من الخطأ إنه يبعته يتنشر لأن فيه معلومات مهمة تمس الأمن القومي، فقرر ما ينشرش ويكمل كتابة ويحط الخطة في درج مكتبه، ومرضيش حتى يبعتها لجمال عبد الناصر عشان ما يفسرش ده إنه بيحاول يرجع للجيش ويتفهم غلط. وتمر الأيام وعبد الناصر يموت ويستلم السادات الحكم، ويجيب أحمد إسماعيل مدير للمخابرات العامة. وفي الفترة دي حقق الجهاز أغلى الانتصارات، وقدر إسماعيل بعبقريته إنه يحول جهاز المخابرات لمدرسة حقيقية وطنية بتعتمد على العلم والمعرفة والعفة والأمانة. وفي عهده قدر يظبط أخطر جاسوسة وهي هبة سليم، وقدر كمان يجمع كل المعلومات اللي ساعدته إنه يكون الأقدر بمنصب وزير الحربية والقائد العام للقوات المسلحة في حرب أكتوبر. وبيقول المشير الجمصي في مذكراته: سألني اللواء أحمد إسماعيل سنة 72 عندما كان مديرا للمخابرات العامة: إمتى هتحاربوا يا جمصي؟ فقلت له: عندما يتم تعيينك القائد العام يا فندم. وهنا صعق أحمد إسماعيل من الرد الحاسم، فكل قادة الجيش كانوا عارفين إن السادات ما بيفكرش إلا في 2: يا أحمد إسماعيل يا محمد حافظ إسماعيل، وده لأنهم أكفأ رجال القوات المسلحة. لكن الكفة الأقوى كانت أحمد إسماعيل بسبب بطولاته والمعلومات اللي قدر يجمعها عن العدو خلال عمله في المخابرات. وفعلا تم تعيين أحمد إسماعيل في أكتوبر 72، واستعان السادات بتقاريره وخطته اللي كان حاططها في الدرج، واللي تم تطويرها والتعديل فيها بواسطة باقي قيادات القوات المسلحة. وكان كل قادة الجيش مبسوطين بوجود عقلية زي أحمد إسماعيل في القيادة، إلا واحد بس، هو الفريق سعد الشاذلي رئيس الأركان، اللي أول ما سمع خبر تعيينه من السادات قرر يستقيل. وكتب الشاذلي في مذكراته إنه اعترض على القرار وقال للسادات إنه ما ينفعش هو وإسماعيل يبقوا مع بعض،
نظرا للخلاف الشديد القديم ما بينهم أيام ما كانوا في الكونغو، وحصلت مشادة واعتدى عليه العقيد الشاذلي وقتها. لكن السادات أقنعه إن أحمد إسماعيل هيتعاون معاه وهيكملوا بعض عشان نحقق النصر وأهداف الحرب. إلا إن الشاذلي في مذكراته اللي كتبها بعد سنوات من الحرب بيكمل افتراء على إسماعيل بأنه كان راجل ملوش لازمة، وإن السادات اختاره عشان كان ضعيف الشخصية وكان راجل مريض وعشان كان بيكرهه هو شخصيا. والحقيقة الشاذلي ما كانش معاه حق، لأن السادات ما كانش في تفكيره نهائيا لعب العيال ده وهو داخل على حرب. فالشاذلي بيعاير الراجل بمرضه، مع إن لو صح كلامه فده كان هيضاعف إنجاز المشير إسماعيل. وبكل تأكيد هو مش محور الكون عشان يجيب له قائد ما بيحبوش، لأن الشاذلي نفسه اللي جابه وحطه في منصبه رغم إنه مش الأقدم في الجيش بين كل القيادات، كان هو السادات. المهم بدأت الحرب وحصل الخلاف الأشهر في ثغرة الدفرسوار. ساعتها اقترح الفريق سعد الشاذلي سحب قوات الجيش المصري من شرق القناة للناحية التانية، وبمجرد ما قال كده السادات زعق فيه وقال له لو سمعتك بتقول كده تاني هحاكمك. ولما الشاذلي حاول يفهمه ان دي مناورة بالقوات برضه السادات اعترض وشخط فيه، لدرجة ان الشاذلي زي ما بيقول حس بجرح عميق من الإهانة وفكر في الاستقالة ساعتها. لكنه كمل وما قالش في مذكراته إن كل القادة اعترضوا على اقتراحه، لأنهم كانوا شايفين وعلى رأسهم أحمد إسماعيل إنك تقول للعساكر والقوات انسحبوا بعد ما حققوا النصر فده له تأثير معنوي سلبي على القوات. وشاف المشير إسماعيل إن القوات تفضل في الشرق مع احتواء قوات العدو في الغرب، بالإضافة إلى أن الهدف من الحرب وفقا للأهداف الاستراتيجية المعلنة هو تحقيق انتصار سياسي يجبر اليهود إنهم يقعدوا على طاولة المفاوضات وينسحبوا من كل الأراضي المحتلة. وبتنتهي الحرب بفضل حكمة المشير إسماعيل اللي قاد سيمفونية رائعة عظيمة في تاريخ العسكرية، حقق بيها النصر الوحيد في تاريخ مصر الحديث. لكن ما أمهلوش القدر عشان يعيش فرحته بالنصر، وبيموت سريعا بعد تأثره بمرض السرطان بعد 14 شهر فقط من حرب أكتوبر. وبيتم شطب دوره العظيم لصالح سعد الشاذلي، وبيظلموا النصريين والإخوان في تاريخهم وكتاباتهم نكاية في السادات لأنه كان واقف في نفس الصف معاه. ويبدو إن المشير إسماعيل كان حاسس بإن ده هيحصل، فقال للفريق الجمصي في يوم أنا ما يهمنيش من صاحب النصر، أنا مجرد أب لكل من وضع الخطط، ولا أحتاج أي شيء سوى أن أرى هذه الأرض مستقلة محررة من كل عدو غاصب. وهنا بيبان الفرق بين قائد عظيم مش شايف نفسه وبين آخرين كل همهم مجد شخصي واتهام الكل في شرفهم ووطنيتهم. رحم الله المشير أحمد إسماعيل بطل النصر الوحيد الذي ظلم حيا وميتا.